السلام عليكم ومرحبا بكم. عيدكم مبارك، تعيدوا تعاودوا باش ما كتمناو. كما تشوفوا معايا اليوم vlog صغير كيف دوزنا يوم الجمعه. كما كتشوفوا معايا بديت الكسكس. اي دار مغربية كدير الكسكس يوم الجمعه. هنا درت الكسكس باللحم. دابا بديت باللحم كنطيبو، زدت عليه البصله، مع مطيشه وحده، الملحة والتوابل بما فيها الخرقوم، الزنجبيل والفلفل الاسود. هنا الربيع غير بالطو صافي كما كيديروا كاع العائلات المغربية. الماء، غنخليه يطيب. هنا درت الكسكس ديالي كيتفور. هنا مشيت صليت وقريت سورة الكهف بين ما طاب لينا الكسكس. هنا تفورات التفويره الاولى، زدت الملحة، غنفتحوها هكا بهاد المعلقة هادي مع شوية ديال الماء رشيتو به. دابا غنردو يتفور التفويره الثانية. فتحت على اللحم ديالي كما كتشوفوا معايا. دابا زدت الجزر، زدت الخضرة ديالي. وزدت واحد كنور ديال الغنمي. دابا طاب لينا الكسكس ديالنا من التفويره الثانية صافي. دابا غنبداو في التقديم. غنحطو في الطبسيل ديالنا وصافي. كما كتشوفوا معايا دابا وجد ليا الكسكس ديالي وقدمته. الكسكس ديالي المتواضع، بزاف ديال الخضرة ما درتهاش فيه حيت ما كتعجبناش. مثلا البطاطا ما كتعجبنيش واللفت ما كيعجبنيش. هذا هو، قبلوا عليا. هنايا كما كتشوفوا من بعد ما نعسنا واحد النعسه طويلة فقت وجاو عندي شي صحاباتي. من هنا انا نعطي لهم واحد التحية اللي هي كبيرة. لبست واحد اللبسه زوينة انا واختي. كما كتشوفوا معايا هذه هي الطبيله ديالنا. غنمشيو نتفرجوا في شي série زوين ولا شي حاجة. دابا كنقول لكم شكرا على المتابعة ديالكم والمشاهدة ديالكم لهذا. الى عجبكم الفيديو خليو لي شي تعليق زوين بحالكم.